الصراحة بغيت نتعالج، ولكن ما بغيت نخسر حتى درهم. بغيت نتعالج لان انا مسكينه وما عنديش امكانيات، وخصني ضروري انني نتعالج بوحديتي بلا ما ندير حتى شي مجهود يعني، وما نخسر والو في هذا العلاج ديالي. هاد المسالة ديال الطلب وهاد المسالة ديال ان النساء المتشنجات كيعزوا المال في الصحة ديالهم، شي حاجة اللي كتخليني فمي محلول صراحة. يعني كتلقى المراة يعني واقفة على الطلاق، الراجل يعني كيهدد فيها، وهي الحياة ديالها عذاب في عذاب، وما كتكونش مستعدة نهائيا انها تخسر فلوس في العلاج ديالها. انا زعما كنتسائل الراجل اللي كان في نفس الوضع ديالها واش غادي يدير نفس الحاجة. كاينه لا تقول لك الغالب الله يطو، ولكن كتلقاهم في اشياء اخرى، مثلا جلابه او قفطان او خاتم. فالبنات راجعوا نفسكم، راجعوا علاقتكم بالمال، لانه للاسف كاينين نساء كيكونوا تواصلوا معايا هذه عام او عامين او اكثر، وكيكونوا باقيين واقفين عند هذه العلاقة بالمال. اذا جلسوا وكتبوا هذه العلاقة ديالكم بالمال كيف دايرة، شنو اللي مهم، واش العلاج.